دلوقتي هنبدأ نعمل discussion للmain immune causes of glomerulonephritis. Minimal change disease. Minimal change disease ده واحد من الimmune glomerulonephritis وهو يعتبر most common cause of nephrotic syndrome in pediatrics وهو most common form اللي بتعمل generalized edema في pediatrics بعد heart failure. Etiologically minimal change disease ممكن نقسمه primary و secondary causes واتفقنا ان primary يعني isolated في الكدني secondary as a part of multi-systemic affection. primary ممكن نقسمه لنوعين immune وده most common و congenital. congenital type بيبقى فيه مشكلة في bridges اللي موجودة في filtration slats زي مثلا congenital deficiency في النفرين أو البوديسين أو mutations فيه. secondary type في كذا condition associated مع secondary minimal change disease أشهرهم non-steroidal anti-inflammatory drug toxicity والHodgkin lymphoma دول من الحاجات اللي associated مع minimal change disease. most common زي ما قلنا هو primary immune form ودي بيبقى سببها usually T cell dysfunction and cytokines يعني هي من type 4 hypersensitivity reaction وممكن بسبب inflammatory cytokines اللي موجودة في systemic circulation في بعض الحالات. طيب ده بيؤدي إلى إيه؟ بيؤدي إلى إن البلازما بروتينز أو مش البلازما بروتينز إن البودوسايت بروتين زي نفرين والبودوسين يحصل فيهم dysfunction losing their function وده بيؤدي إلى leakage of proteins ولكن بما إن المشكلة بتبقى في البروتينز بس فالديفكت بيبقى في البروتينز ديت بس يعني فالديفكت بيبقى mainly في الإلكتريكال بارير وبالتالي مش كل البروتينز بتنزل في اليورين إنما اللي بينزل هو السمول سايز بروتينز اللي هو mainly الألبومين. فيبقى عندنا حاجة اسمها selective albuminuria يعني البروتينيوريا اللي موجودة عند البيشنتس دول بتبقى mainly بسبب الألبومين أو mainly formed من الألبومين. إيه الكلينيكال features اللي هم typical features بتاعت minimal change disease اللي هي بتيجي في البيدياتريكس ما بين ال age of 2 years ل 10 years. بتبقى mainly nephrotic symptoms مفيش nephrotic symptoms مفيش hematuria مفيش hypertension ولما بنشوف البروتينيوريا بنلاقيها usually nephrotic range و selective albuminuria يعني أكتر من 3.5 جرام mainly albumin. الكومبلمنت في السيرم بيبقى normal ودي واحدة من التيبيكال features بتاعت nephrotic syndrome في حالات minimal change disease إن هي تبقى normal complementemia. ولو خدنا بايوبسي قلنا ان البايوبسي مش indicated يعني احنا مش هنحتاج نعمل بايوبسي لو معانا التيبيكال فيتشرز ديت ولقينا الكيس بتريسبوند للستيرويد تريتمنت. انما لو لقينا اي حاجه من الفيتشرز دي مش موجوده يعني بقى في atypical features او الحاله بقت resistant او dependent على الستيرويدز ساعتها هنعمل بايوبسي. لو هي minimal change disease البايوبسي في اللايت ميكروسكوبي هيبقى فري عشان كده اصلا اسمها minimal change disease لان مفيش حاجه بنشوفها. وفي الفلوريسنت مايكروسكوبي بما ان هي T cell dysfunction يبقى ما فيش deposits وبالتالي ما فيش fluorescent signal. ولكن بالالكترون مايكروسكوبي هنشوف الافيسمنت والمايكروفيلس ترانسفورميشن بتاع البودوسايتس وده typical features موجوده في النفروتيك سيندروم. معظم النفروتيك سيندرومز هتلاقي فيهم الابنورماليتي دي. يبقى ده التيبيكال فورم بتاعت المانوال تشينج ديزيز. زي ما اتفقنا ان هي mainly responding للستيرويدز ودي حاجه typical ليها وبالتالي بما ان هي responsive للستيرويدز وما فيش significant changes ولا موجوده في البيوبسي ف usually ما بيحصلش progression لل end stage renal disease. النوع الثاني هو الفوكال segmental glomerulosclerosis. الفوكال segmental glomerulosclerosis في بعض الأقوال بتقول إن دي ال most common cause of primary glomerulonephritis في adults خاصة من adults اللي ليهم dark complexion اللي هم زينا تمام بس على حسب السورس اللي بتقرا منه هيبقى المعلومة دي. المهم خليك فاكر إن الفوكال segmental glomerulosclerosis ممكن تكون هي ال most common primary type في adults. طيب etiologically هي في منها two types primary و secondary. البرايمري هو more or less نفس الاتيولوجي بتاع minimal change disease. السكندري بيسموها secondary to HS. ليه؟ لأن من السكندري causes بتوعها الهايبرتنشن، الهيروين addiction، ال HIV وال high weight اللي هي الobesity.
فبيسموها secondary to H's. طيب اللي بيحصل فيها إن بيحصل dysfunction للبودوسايتس focal وسيجمنتال، يعني مش في كل الجلوميرولس ولكن الدمج حصل في منطقة معينة، فنتج عنها إن في ليكج موجود في منطقة معينة، ليكج عمال يحصل accumulation للبروتينز وللليبيدز في المنطقة اللي حصل منها الليكج دي اللي هي فوق منطقة سيجمنتال في حتة معينة. مع الوقت ال accumulated substance ديت هيحصل لها هايلينوسيس ويتبع ذلك سكليروسيس، فالسكليروسيس والهايلينوسيس اللي اتكونوا دوت هيبدأوا يضغطوا على الجلوميرولس. بدأنا الضغط على الجلوميرولس، ده بداية الباثوفيسيولوجي بتاع النفراتيك سيندروم. فبقى عندنا الكونديشن دي بتبريزنت with a mix of nephrotic syndrome ونفراتيك syndrome. عشان كده اسمها focal segmental podocytic dysfunction، نتج عنه leakage حصل له هايلينوسيس وسكليروسيس، فبدأ عمل لنا glomerular compression. typically هي بتيجي في الادults، بتبريزنت with nephrotic ونفراتيك، يبقى في mild nephritic symptoms hematuria وhypertension مع النفروتيك اللي هي present mainly with edema. البروتينز لما بنشوف اليورين بنلاقي إن في non-nephrotic range usually ما بتوصلش إن هي تبقى فوق 3.5 جرام per deciliter لأن الديزيز focal segmental كده، و بيبقى non-selective، أي بروتينز ممكن تطلع، مش شرط إن هي تبقى albumin بس. الكومبلمنت بيبقى normal complement لأن هي برضه T cell dysfunction ومفيش activation للcomplexes. لما بنعمل بايوبسي، وهنا الكيس دي indicated البايوبسي أي nephrotic syndrome أو nephrotic syndrome في الأدلتس ومفيش direct evidence للإتيولوجي بالكلينيكال واللابوراتوري evaluation، لازم هنعمل بايوبسي. اللايت مايكروسكوبي هنلاقي الحاجات اللي making the diagnosis، اللي changes focal مش diffuse، اللي changes segmental وفيها hyalinosis وsclerosis، وده عامل compression على الجلوميرولس، يبقى ده التيبيكال features بتاعتها. بالفلورسنت مايكروسكوبي بما ان مفيش deposits يبقى مفيش ساين، وبالالكترون مايكروسكوبي هنشوف التيبيكال فيتشر بتاعت النفروتيك syndrome. طيب prognosis، الكونديشن دي بيبقى usually steroid resistant، تمام، وبما ان في compression على الجلوميرولس وفي activation للrenin angiotensin aldosterone system كده بكذا ميكانيزم، يبقى في angiotensin كتير وبالتالي في remodeling كتير وبالتالي في progression لل end stage renal disease، وهي تعتبر ال highest risk among the primary immune glomerulonephritis عشان يحصل اللي بتوصل لل end stage renal disease. طيب الفوكال segmental glomerulosclerosis في بعض الأحيان بتبقى missed لأن هي فوكال وسيجمنتال، يعني فوكال يعني في أقل من 50% من السامبلز اللي عندي ممكن ما يبقاش ما يبقى فيهم التشينجز، وبالتالي البيوبسي اللي أنا أخدها أصلا إيه اللي ضمني إن أنا أخدت فيها الجلوميرولاي اللي فيها تشينجز. ففي بعض الحالات بتاخد بايوبسي فتلاقيها نورمال، او ما تلاقيش مش نورمال، تلاقي ما فيش تشينجز موجوده فيها، فتسميها مينيمال تشينج ديزيز، وتبدا تعالج البيشنت على انه مينيمال تشينج ديزيز. لما تبدا تعالج البيشنت على انه مينيمال تشينج ديزيز هتلاقيها مش بتستجيب، لان يوجوالي الكونديشن دي بتبقى ستيرويد ريزيستنت. ففي حاله ان انت لقيت البيشنت ستيرويد ريزيستنت وانت كنت بتعالج على اساس انه مينيمال تشينج ديزيز، يبقى لازم تاخد بايوبسي. حتى لو خدت بايوبسي قبل كده وتشخصت ان هي مينيمال تشينج ديزيز ولقيته ستيرويد ريزيستنت هتعيد البايوبسي تاني. Membranous Nephropathy دي بقى اللي هي هتلاقي معظم التكست على اتفاق ان هي the most common cause of primary nephrotic syndrome in the adults. primary immune nephrotic syndrome in the adults. التكست بقى اللي بتحط الفوكس segmental glomerulosclerosis ك most common cause بتقول ان النفروباثي هي common في الوايت، الفوكس segmental glomerulosclerosis هي common في الدارك. فبالتالي لو انت اتعرضت زي MCQ question بيسأل الحاجتين دول، لو في membranous nephropathy يبقى هي most common in general. لو السؤال محدد white ولا dark يبقى على حسب الوايت membranous، الدارك focus segmental glomerulosclerosis. ايه اسباب membranous nephropathy؟ في two forms، في primary form وفي secondary form. secondary form بتبقى موجودة مع معظم autoimmune disease زي systemic lupus erythematosus أو some viruses زي hepatitis B, hepatitis C, bacterial infection, syphilis, salmonella وغيره، parasitic زي الشيستوما والملاريا، tumors
drugs and so on. يبقى في causes كتيرة للممبرانس nephropathy، ولكن secondary مش هم الcommon هو primary causes. primary causes بتبقى in situ complexes. يعني ايه in situ complexes؟ يعني complexes formed في الكدني مش circulating. والcomplexes دي بتبقى formed ما بين antigens و antibodies. الانتيجينز هي حاجة اسمها الفوسفوليباز A2 receptors. دي receptors موجودة عند الانتراكشن ما بين البودوسايتس والجلوميرولار بيزمنت ممبرين. بيطلع antibodies against الريسبتورز ديت فتمسك فيها، فيبقى عندنا type 2 hypersensitivity reaction ويبدأ يحصل damage. بس الدامج ده موجود فين؟ في منطقة السب epithelial region. بما ان الدامج موجود في منطقة السب epithelial region يبقى اللي هيتأثر هو filtration slit barrier function، فيبدأ يبقى في leakage في البروتين. عشان كده الكونديشن دي بتظهر بشكل nephrotic syndrome. الايج بتاعها بيبقى usually في الادلتس، بتبقى جايه بنفروتيك سيمبتومز. ما فيش نفروتيك سيمبتومز في التيبيكال كيسز لان اتفقنا ان الباثولوجي موجود عند منطقه السب ابيثيليوم. الكومبلمنتس بيبقى usually normal لان برضه اتفقنا ان في type 2 hypersensitivity reaction the degree of activation of the complement ما بتبقاش very high. بيبقى فيه activation لكنه مش very high لدرجه ان هو ينعكس على systemic circulation deficiency في الكومبلمنت. وبيبقى فيه proteinuria لكنها ممكن تكون non nephrotic أو nephrotic لكنها non selective. وبيبقى فيه loss لكمية كبيرة قوي من الانتي كواجولانت زي بروتين سي و اس وانتي ثرومبين 3. عشان كده هي تعتبر ال highest risk of thrombosis. اللايت مايكروسكوبيك features بتاعتها بنلاقي إن هي من زي ما الاسم بيقول thickening of the glomerular basement membrane. الثيكنينج اوف ذا glomerular basement membrane ده بنعرفه ازاي؟ بنعرفه ان احنا شايفين في واير لوبينج او في ديماركيشن للجلوميرولاي اللي هو اللاي حاجه محوطه كل الجلوميرولز، وان الثيكنينج بتاع البيزمنت ممبرين بيبقى اتخن من اللايننج او الممبرين بتاع الرينال تيبيوز. ده لايننج بتاع الرينال تيبيوز very thin مقارنه بالبيزمنت ممبرين اللي موجود هنا. يبقى ده اللي اسمه الواير لوبينج appearance. بالفلوريسنت مايكروسكوبي هنلاقي ان في جرانيولار باترن موجوده. تمام، فبيبقى عندنا المنظر بتاع الفلوريسنت مايكروسكوبي جرانيولار باترن، والباترن دي بوزيتيف لايه؟ للانتي بلار انتي بودي، الانتي فوسفولايباز E2 ريسبتور انتي بوديز. دي من الحاجات اللي سبيسيفيك للممبرانس نيفروباثي. يبقى جرانيولار باترن. طيب والباترن دي معموله بايه؟ بالانتي بلار انتي بودي، وممكن يكون معاها C3 بروتين لان بيبقى فيه اكتيفيشن للكومبلمنت. بالالكترون مايكروسكوبي بيبقى فيه طالما في انتيجين انتي بودي انتراكشن يبقى فيه ديبوزيتس. الديبوزيتس دي موجوده اتفقنا عند الانتراكشن ما بين البودوسايتس والجلوميرولار بيزمنت ممبرين، وبالتالي هي سب ابيثيليال. فبنلاقي حاجه الكترون دنس يعني غامقه موجوده عند الجنكشن ما بين البودوسايتس والجلوميرولار بيزمنت ممبرين. يبقى دوت الالكترون مايكروسكوبيك فيتشرز بيسموها السب ابيثيليال هامبس. الممبرانس نيفروباثي ليها specific treatment regimen اسمه Bond-Shelly regimen، بتبقى response فيه لcombination من الستيرويدز والimmune suppressive drugs. الثلاثة اللي احنا اتكلمنا عليهم في الأول دول اللي هم الميلمر تشينج ديزيز، الفوكس سيجمنتال glomerulosclerosis والممبرانس نيفروباثي، التريتمنت بتاعهم زي أي تريتمنت لأي immune condition. هدفنا إن احنا نعمل induction of remission ثم نعمل maintenance of remission لو محتاجين. طيب في ريجيمين ممكن تتبعه في علاج الثلاثة دول، إن أنت تبدأ بكورتيكوستيرويدز عشان تعمل ريميشن. بريدنيزون 1 ل 2 ملغ بكوجي لمدة 3 شهور ل 6 شهور، 3 في البيدياتريكس 6 في الأدلتس. طيب مش شرط البريدنيزون، ممكن أي ستيرويدز equivalent للبريدنيزون تنفع. وبعد نهاية المدة ديت بتحدد هل البيشنت دوت فيه ريميشن ولا في unsatisfactory response. عشان تقول إن هو ريميشن يبقى لازم كلينيكالي السيمبتومز اختفت والبروتينيوريا اختفت. لو لقيت ان البيشنت دوت في ريميشن هتبدا تعمل withdrawal، تسحب الستيرويدز اللي انت بتديها للبيشنت دوت. في احتمالين، ان انت لما سحبت الستيرويدز الدنيا بقت زي الفل وما حصلش ريلابس كويس، او ان انت لما سحبت الستيرويدز بدا يحصل ريلابس. لما بدا يحصل ريلابس
هتبدأ تعمل ريميشن تاني بنفس الكورس. طيب امتى تقول ان البيشنت دوت بقى ستيرويد ديبندنت؟ بمعنى ان البيشنت دوت محتاج مينتنس. هتبدأ تقول ان البيشنت ده محتاج مينتنس لو كان frequent relapser. وايه هو الديفينيشن بتاع frequent relapser؟ frequent relapse يعني البيشنت بقى محتاج ستيرويدز او محتاج ان هو يتعمل له ريميشن اكتر من مرتين خلال 3 شهور، او اكتر من 3 مرات خلال 6 شهور. يبقى اكتر من مرتين في الشهر، او اكتر من مرتين في 3 شهور، اكتر من 3 مرات في 6 شهور. اوكي، يبقى كنا بنقول ان لو البيشنت كان steroid dependent اللي هو frequent relapser، اللي هو بيحصل له relapse بيحتاج steroids اكتر من مرتين في 3 شهور، او اكتر من 3 مرات في 6 شهور، يبقى البيشنت دوت بقى محتاج maintenance. فانت هتبدا تعمل له remission بالusual regimen اللي هو بيتعمل له بيه remission. ولما يوصل ان احنا دخلنا في مرحله الريميشن هنبدا نستعمل المينتنس. المينتنس هيبقى بimmunosuppressive drugs. من الحاجات اللي common بتستعمل في حالات الجلوميرولونيفرايتس هو المايكوفينولات مافيتول والسايكلوسبورين as a last line rituximab. يبقى ده لو الكيس من الأول بتخش في remission. إنما لو في unsatisfactory response، سواء كان remission ما حصلش للجولز اللي احنا عايزينها، أو ما كانش فيه remission أصلا، فالحالة دي بتبقى labeled as steroid resistant. ولو الحالة بقت steroid resistant يبقى الهدف إن احنا أول حاجة re-evaluate الdiagnosis بتاعنا، خاصة لو احنا مشخصين إن البيشنت دوت minimally changed disease. في هذه الحالة لازم نعمل بايوبسي، ولو كنا عاملين بايوبسي وكانت minimally changed disease لازم نعيد البايوبسي، لأن دي ممكن تكون focus segmental glomerulosclerosis وكانت missed. once إن احنا وصلنا ل secure diagnosis بنبدأ نستعمل combination من الستيرويدز والimmunosuppressive drugs. steroids وcyclophosphamide initially، ممكن steroids وcyclosporin، steroids ومايكروفينولات مافيتول، ممكن ندخل rituximab as a last line. Membranous Nephropathy بيبقى ليها specific regimen reported معاه high rate of success اسمه البونشيلي regimen. البونشيلي regimen دوت عبارة عن treatment لمدة 6 شهور بالتبادل، بحيث إن شهر 1 و3 و5 نفس التريتمنت، وشهر 2 و4 و6 نفس التريتمنت. شهر 1 3 5 بنعمل فيهم إيه؟ أول 3 أيام البيشنت كل يوم بياخد intravenous methylprednisolone 1 جرام، بيسموه بالس ستيرويد. بياخد بالس ستيرويد أول 3 أيام في الشهر، وبعدين يكمل باقي الشهر بميثايلبريدنيزون أورال 1 مللي جرام بر كي بر داي. يبقى 1 مللي جرام بر كي بر داي بقية الشهر. يبقى ده هياخده في شهر 1 شهر 3 وشهر 5. في شهر 2 و4 و6 بياخد أورال سايكلوفوسفامايدز 2 مللي جرام بر كي بر داي لمدة الشهر كله، يعني كل يوم 2 مللي جرام بر كي بر داي أورالي. تمام؟ يبقى شهر ستيرويد، شهر سايكلوفوسفامايدز لمدة 6 شهور، وده usually بيبقى معاه high rate of success. نوع تاني من أنواع immune glomerulonephritis هو Membranoproliferative glomerulonephritis، وده في منه 2 types. في primary types وفي secondary type. هو secondary is usually more common. The most common cause of the secondary هو systemic lupus erythematosus. البرايمري في منه 2 types. في حاجة اسمها type 1 وحاجة اسمها type 2. type 1 ده بيبقى typical circulating complexes، بمعنى إن في antigen antibody في circulation حصل لهم deposition في الجلوميرولاي ويعطونا الريسبونس activation للcomplement system وinflammation. type 2 ده حاجة اسمها nephritic factor glomerulonephritis. ايه فكرة nephritic factors؟ الانزيم اللي اسمه C3 convertase ده كان انزيم موجود في الcomplement cascade، وده كان الفاينل common pathway. ان اي pathway هيؤدي في الاخر لاكتيفيشن لل C3 convertase، وال C3 convertase يعمل activation لل C3 وهكذا. المفروض ان ال C3 convertase دوت في حاجه بتعمل له inhibition. انزيم موجود بيعمل inhibition لل C3 convertase. اللي بيحصل في type 2 ان بيبقى فيه autoimmune disease بيطلع antibody against الانزيم اللي بيعمل inhibition لل C3 convertase. فبما ان الانزيم ده ما بقاش موجود او بقى في حاجه بتعمل بلوك، يبقى C3 convertase بقى unblockable، مفيش حاجه بتوقفه، فيبقى عندنا persistent activation للcomplement، وبالتالي
في persistent inflammatory response. يبقى دوت اسمه nephritic factor glomerulonephritis أو type 2 membranoproliferative glomerulonephritis. الانفلاميشن في membranoproliferative glomerulonephritis بيبقى sub-endothelial و sub-epithelial، وبالتالي الcondition presented with nephrotic symptoms و nephritic symptoms. وبما إن سواء type 1 أو type 2 بيبقى فيهم activation للcomplement و consumption للcomplement proteins، يبقى دي واحدة من syndromes اللي بيبقى فيها glomerulonephritis with low complement proteins. اللايت microscopic features لما بنشوفها هنلاقي ان الديزيز اسمه Membranoproliferative، واتفقنا ان الاسم اصلا هو description لللايت microscopic features، فهنلاقي ان في hypercellularity وفي thickening للجلوميرولار basement membrane. الفلوريسنت مايكروسكوبي هنلاقي في granular pattern عشان في immunocomplexes، والcomplexes دي positive للIgG والC3 بروتين. الالكترون مايكروسكوبي احنا عندنا nephrotic ونephitic features وعندنا deposits، فهنلاقي الفيتشرز بتاعت النفروتيك سندروم وهنلاقي في deposits sub epithelial و sub endothelial. في فيتشر بتتشاف في حالات الممبرانوبروليفراتيف سواء بالالكترون مايكروسكوبي سواء باللايت مايكروسكوبي with specific stains، حاجه اسمها tram track appearance. فكرتها ان مع السب endothelial inflammation اللي بيحصل دوت بيبدا يحصل migration للميزانجيوم ويبقى موجود ما بين السب endothelial region والاندوثيليال cells، ويبقى فيه proliferation للسيلز وdeposition لconnective tissue، فكأن البيسمنت ممبرين بقى مقسوم جزئين، أو كأن السب endothelial deposits بقى فيه basement membrane حواليها من ناحية، ومن الناحية التانية في connective tissue الستراكشر بتاعه شبه الستراكشر بتاع البيسمنت membrane، فكأن البيسمنت membrane حصل له splitting حوالين السب endothelial deposits، ده اللي اسمه tram track appearance. الصورة المفروض إن هي توضح الموضوع دوت، لو بصيت بشكل قريب هتلاقي إن البيسمنت membrane مقسوم حتتين زي المنظر ده كده. المهم إن tram track appearance واحدة من ال histopathological features بتاعة Membranoproliferative glomerulonephritis. الكونديشن دي بيبقى usually محتاجة combination من steroids و immunosuppressive وبتحتاج maintenance therapy. المينتنس ثيرابي اللي بيستعمل بيبقى سايكلوفوسفامايد، ممكن قصدي في الاندكشن بنستعمل ستيرويدز وسايكلوفوسفامايد، وفي المينتنس ممكن نستعمل لو دوز ستيرويد مع مايكروفينوليت مافيتول. عشان كده البيشنتس دول بيبقى بور بروجنوزس لان احنا بنستعمل لهم ستيرويدز for long term مع immunosuppressive، وممكن يكون لو دوز ستيرويد مع سايكلوسبورين ممكن ريتوكسيماب. الميزانجيوبروليفراتيف glomerulonephritis أو اسمها برجر ديزيز أو اسمها ال IgA Nephropathy، دي تعتبر هي ال most common cause of nephritic syndrome، وهي تعتبر ال most common primary immune glomerulonephritis. بفتكر كده ال most common cause of glomerulonephritis in general هي الدايابيتس، وال most common nephrotic syndrome in general هي الدايابيتس. ال most common primary immune glomerulonephritis هي ال IgA Nephropathy. The most common primary immune nephritic syndrome هي ال IgA Nephropathy. The most common primary immune nephrotic syndrome في الأدلت هي ال Membranous Nephropathy، وفي أقوال على الفوكس Segmental Glomerulosclerosis. The most common primary immune nephrotic syndrome في البيدياتريكس هي ال Membranoproliferative change disease. لما نرجع ال IgA Nephropathy هي ال most common cause of primary immune nephritic syndrome. طيب، وبتتوصف إن هي sympharyngetic. يعني إيه sympharyngetic؟ هنعرف بعد الباثوفيسيولوجي. Mesangioproliferative glomerulonephritis المشكلة فيها إنهم بيبقى عندهم ال IgA abnormal، فالجسم بيتعرف على ال IgA على إنه non-self ويبدأ يكون ضده immune response. ال IgA معروف إنه بيعتبر جزء من الميكوزال بروتكشن، بمعنى إن البرودكشن of the IgA بيزيد مع الميكوزال infection، فبالتالي اللي بيحصل إن البيشنتس دول بيتعرضوا لميكوزال انفكشن، وليكن مثلا pharyngitis، urinary tract infection أو أي حاجة، أو GRT infection، ينتج عنه إن ال IgA هيزيد، ال IgA production. ال IgA دوت الجسم بيتعرف عليه على إنه non self،
وبيبقى اصلا هو ديفكتيف، ويبدا يحصل له ترابنج في الكدني. لما يحصل له ترابنج في الكدني بيعمل اكتيفيشن للكومبلمنت باثواي عن طريق الالترناتيف باثواي. افتكر من الكاسكيد قلنا ان الار جي اي بيعمل اكتيفيشن للكومبلمنت عن طريق الالترناتيف باثواي، فيبدا يعمل اكتيفيشن للكومبلمنت فيعمل لي الانفلاماتوري ريسبونس اللي بنشوفها في حالات Mesangioproliferative IgA Nephropathy. ولكن ال IgA reduction بيبقى limited، بمعنى ان once ان الميكوزال infection cleared مبقاش فيه mucosal infection، فالdegree of production of IgA هتقل، وبالتالي الترابنج في الكدني هيقل، وبالتالي الكومبلمنت اكتيفيشن هيقل، فهتقل الاميون ريسبونس. عشان كده الكونديشن بتبقى usually self limited. تمام. طيب ليه بقى بنسميها sympharyngetic؟ sympharyngetic عشان تميزها من حاجة تانية اسمها البوست pharyngetic. sympharyngetic معناها إن هي بتحصل during الاتاك بتاع السور ثروت، يعني في نفس الوقت إن البيشنت عنده فيه pharyngitis بتبدأ تظهر عنده المانفستيشنز بتاعة النفرايتس، حتى لو كانت سب كلينيكال، يعني مجرد مايكروسكوبيك هيماتوريا، ولكن الاثنين موجودين في نفس الوقت. برضه مش شرط يبقى البيشنت اللي معاه Mesangioproliferative Glomerulonephritis لازم يبقى معاه المانفستيشنز بتاعة الفارنجايتس، لأن الفارنجايتس ممكن برضه يكون سب كلينيكال. يبقى مثلا بيشنت تلاقي عنده مايكروسكوبيك هيماتوريا وما عندوش أي symptoms تانية، الاثنين سب كلينيكال فارنجايتس وسب كلينيكال نفرايتس، أو إن الواحدة تيجي والتانية لأ، سور ثروت و مايكروسكوبيك هيماتوريا، أو العكس جروس هيماتوريا و سب كلينيكال سور ثروت، أو الاثنين موجودين سور ثروت ومعاه هيماتوريا. المهم إن هي sympharyngetic يعني بتحصل during the same attack، لأن during الأتاك هو بيبقى فيه ال highest rate of IgA production. طيب الكونديشن بتpresent with nephritic symptom، ممكن يبقى معاها nephrotic symptom ولكن ما بتوصلش إن هي nephrotic range. complements ممكن تزيد، complements قصدي normal لأن الأكتيفيشن بيحصل عن طريق ال alternative pathway. الاسم Mesangioproliferative فبنلاقي إن الميزنجيال connective tissue زايد باللايت مايكروسكوبي، بالفلوريسنت مايكروسكوبي هنلاقي فيه granular pattern لأن عندنا complexes معمولة من ال RGA mainly. والإلكترون مايكروسكوبي هيشو الميزنجيال expansion، وهنلاقي إن الديبوزيتس اللي شفناها بالفلوريسنت مايكروسكوبي مكانها في منطقة الميزنجيا. زي ما قلنا condition self limited، وبالتالي البروجنوزس بتاعها usually good. وتريتمنت بيبقى mainly التريتمنت بتاع البرزنتيشن، ممكن اصلا ما ياخدش تريتمنت ويبقى just fill up، الا لو معاه مثلا النفريك دخلت في hypertension او edema، ساعتها ممكن نديله diuretics. لو داخل في nephrotic ممكن نمانج النفروتيك and so on، لكن usually ال condition self limited just fill up. Diffuse Proliferative Glomerulonephritis أو post streptococcal glomerulonephritis دي واحدة من ال primary immune causes of glomerulonephritis، وممكن تكون part من secondary لو كمان معاها rheumatic fever. بتتوصف إن هي post pharyngitic، وده لأن الكونديشن بتحصل after streptococcal infection مش during the streptococcal infection. ممكن تحصل من أسبوع ل3 أسابيع بعد streptococcal pharyngitis، وممكن تحصل من 3 ل6 أسابيع بعد streptococcal skin infection اللي هو الامبتايجون. الفكرة بتاعتها كذا حاجة. أول حاجة إن ممكن antibodies تطلع against ال glomerular structures، والantibodies ديت أو ال glomerular structures ديت فيها molecular mimicry. يعني إيه molecular mimicry؟ يعني structure بتاعها شبه الستراكشر بتاع الستريبتوكوكال أنجنز، فبالتالي الأنجنز اللي طلعت ضد الستريبتوكوكس هتطلع ضد الجلوميرولاي. أو إن يبقى في circulating antigen antibody complexes يحصل لها deposition في الكدني وتعمل activation للcomplements فتعمل لنا ال inflammatory response. okay. طيب بما إن في activation للcomplements يبقى هنتوقع إن الكيس دي من الكيسز اللي معاها low complement level. اللايت مايكروسكوبي هيبقى فيه diffuse hypercellularity، عشان كده الاسم diffuse proliferative glomerulonephritis. لو شفت المنظر هنا انت شايف سيلز، مش شايف اي حاجه ثانيه غير نيوكلياي. الفلوريسنت مايكروسكوبي هيبقى granular pattern، بما ان الباثولوجي هو عباره عن complex deposition ومش against البيزمنت ممبرين نفسه. والديبوزيتس ديت هيبقى فيها RGG و complement protein. هيبقى فيه sub epithelial deposits بتتشاف بالإلكترون مايكروسكوبي.
usually برضه الكونديشن دي self limited، ولكن افتكر ان انت عايز تعمل follow up screening قصدي screening للفاميلي members عشان ال risk of hypertension. Rapidly progressive glomerulonephritis دي ال acute kidney injury form اللي ممكن تحصل في ال glomerulonephritis. أي cause من ال causes بتاعة ال glomerulonephritis ممكن تؤدي إلى rapidly progressive glomerulonephritis. الباثوفيسيولوجي هنا دي غلط، دي جاية من السلايدز اللي قبل كده هنتجنبها. طيب معنى كده إن أسباب rapidly progressive glomerulonephritis بتشمل نفس الأسباب اللي اتكلمنا عليها كلها، خاصة أسباب النفرايتس. النفرايتس أسبابها هي الأسباب اللي most likely هتعمل لي rapidly progressive glomerulonephritis. إيه الفيتشرز بتاعتها؟ usually هتبقى جاية بنفريتك condition، لكن ده لا يمنع إن هي معاها nephrotic features plus الكرايتيريا بتاعة ال AKI اللي هي according للكاتيجوري عندنا elevation للسيرم كرياتينين أكتر من 0.3 ملغ per deciliter في خلال يومين، أو إن حصل doubling أو rising في ال relative level of the creatinine أكتر من مرة ونص، يعني بقى مرة ونص من البيز لاين، أو إن اليورين output قل عن 0.5 ملغ milliliter per kg per day، 0.5 milliliter per kg per day. طيب يبقى ده الكرايتيريا عشان نشخص ان احنا بنتعامل مع AKI. عشان نشخص ان ال AKI دي سببها glomerulonephritis rapidly progressive glomerulonephritis لازم بالبيوبسي نلاقي ان عندنا اكتر من 50% من السامبلز فيهم كريسنت. ايه هو الكريسنت؟ ان احنا عندنا proliferation للبرايتال سيلز مع infiltration بالinflammatory cells، عمل crescentic structure، عامل compression على الجلوميريولاي زي ما احنا شايفين بالشكل دوت كده، في crescent عامل compression على الجلوميريولاي، يبقى دوت crescentic glomerulonephritis. تمام. لكن ده لا يمنع ان لو patient جاي ب features suggestive of nephrotic او nephritic syndrome وبدأ يدخل في AKI ان احنا consider ان دي rapidly progressive glomerulonephritis عمال ما ناخد البيوبسي ونبدأ التريتمنت. تمام. طيب التريتمنت بيبقى عامل ازاي؟ initially بنبدأ للبيشنت دوت حاجة اسمها pulse treatment، pulse steroid وpulse cyclophosphamide، 1 جرام من كل واحد فيهم هيتاخدوا intravenously عمال ما ناخد البيوبسي ونكونفيرم ايه الدايجنوستس بتاعته. بلس لو البيشنت داخل في AKI ومحتاج dialysis هيتعمل له dialysis. لو في hypertension هنبدأ نعالج الهايبرتنشن، ممكن نستعمل الدايوريتكس، ممكن نستعمل الACE inhibitors على حسب البرزنتيشن اللي موجود عندنا والكونديشن بتاعة البيشنتس. فكده خلصنا الديسكريبشن بتاع الجلوميرولونيفرايتس.